Donc مقابله كان فيها l'anti-jeu اكثر ما لعبنا كره. تنظنش اليوم انه كانت مباراة اللي غيستمتع بها الجمهور نهائيا. ربع ساعة الاولى كنا متاكدين انه فريق الرجاء غادي يضغط، لانه في المباريات الاخيرة كلها فتتشوف le temps fort ديالو دائما ربع ساعة الاولى، من بعد الايقاع كينزل، وهذا هو اللي تعاملنا معاه، انه عرفنا ربع ساعة الاولى غتكون صعيبه، خصنا نحاولوا نجريوها ومن بعد نقدروا ندخلوا في الماتش، ومن بعد نقدروا نتحكموا ونخلقوا فرص ونديو الرجاء يلعبوا contre nature، لانه الرجاء ماشي فرقه ديال les duels. قلنا انه غنديوهم les duels، لانه الا ضغطنا على مكعازي ولا ضغطنا على بوغرين نقدروا ناخذوا كره ونمشيو بهجمات سريعه. هادشي اللي كنا باغيين نمشيو ليه، هذا هو le plan de jeu اللي كنا حاطين، mais malheureusement ما لعبناش لانه l'anti-jeu كان بزاف. شحال هادي ما شفت ايقاع بحال هكا، ولعاب كل 5 دقائق يطيح، فيما دير هجمة يطيح لاعب. donc مباراة كانت ضعيفه. انا كنتشكى من les arrêts ديال الرجاء اكثر من ديال الجمهور. الجمهور كان تيحتفل، دار des arrêts oui، ولكن الرجاء راه داروا les arrêts اكثر من الجمهور. راه chaque 5 minutes لعاب كيطيح، خفيفي، بولكسوت، الحرار، بوغرين، كذلك نفاتي، شوية مكعازي. فعدد كبير من اللاعبين استهلكوا وقت كثير، وكنت نتمنى انه يكون الايقاع مرتفع، لانه لو اليوم كان الايقاع مرتفع كنا نفوزوا بالمباراه. وتنظن انه كانوا عارفين لاعبي الرجاء ومدرب الرجاء، كان متاكد انه لا ترفع الايقاع ربحوا اليوم، وهذا اللي خلاهم انه مشاو لهذا النهج هذا وقتلوا المباراة ونجحوا في le plan de jeu ديالهم. سجلنا في جميع المباريات اللي لعبنا من غير اليوم. كنهضروا فرص كثيره. هذا الاسبوع ما كانش عندنا وقت كافي باش انه نقدروا نخدموا la finition، لانه تتعرف la finition كتبذل فيها مجهود كبير، دوك الاشتغال بسرعه، وهذا كان ممكن انه يزيد ارهاق اللاعبين. هذا اللي خلانا انه اليوم هذا الاسبوع ما اشتغلناش كيف خصنا نخدموا، فقط كان عمل تكتيكي اكثر. mais فعلا خصنا نزيدوا نخدموا اكثر امام المرمى باش نسجلوا، لانه تنضيعوا فرص كثيرة. لوغش كانت عنده اصابه من المباراة الماضيه، واشتغل معه الطاقم الطبي وقدروا انهم يوجدوه، mais ما كانش يقدر يلعب 90 دقيقه، فهذا اللي خلانا انه درنا ليه تغيير، وما خلاه انه حتى يكون بعيد شوية على هنوري. كان اليوم هنوري شوية بعيد على لورش، لانه الثنائية هنوري لورش هي اللي efficace عندنا. donc هذا اللي خلى اليوم، mais رغم هذا فتنشوفوا العمل الكبير اللي تيدير هنوري، يقدر انه يكون appui، لانه كان كينقصنا appui اللي ياخذ الكره ويستلمها وي temporiser ويتسنى يوصلوا عنده اللاعبين ديالو. فكنظن انه الهنوري قايم بعمل كبير جدا جدا.